وعزماكم على شوية محشي مشكل للحبايب، وانتوا فعلا حبايبي. هنقول كل التفاصيل اللي لو اي حد مبتدئ، الناس بقى اللي بتدخل الشباب لسه، ياه. هنعمل محشي من اول اختيار الخضار، تنظيفه وتحضيره، ومرورا بخلطة محشي محبشة ولذيذة. اول حاجة، وزي ما بقول كلامي للمبتدئين اللي بيقولوا ما بنعرفش نعمل المحشي، هنشتري الخضار. خضار طبعا اكيد يكون فريش. في ناس بتحب تجيب مقاس صغير، في ناس تحب تجيب مقاس كبير، وفي ناس، انا بحب خير الامور الوسط زي ما احنا شايفين. بس طبعا كل واحد بيجيب المقاس اللي يحبه، بس اهم حاجة الخضار يكون فريش. حتى انا جبت الفلفل ده، طبعا الفلفل البلدي كان لسه بالورق بتاعه، فكنت مبسوطة قوي ان هو فريش جدا. هنبتدي بقى نحضر الخضار. بيبقى معانا طبعا المقوار والسكينة، بنشيل مرة واحدة علشان نسهل على نفسنا الشغل. تظبيط الشغل مهم جدا، ودي الطريقة بقى بسيطة قوي هعلمكم تنضفوا بيها الفلفل. ولا سكينة ولا المقوار ولا اي حاجة، مجرد بايدينا كده بندوس عليها لجوه، بتطلع معانا الراس بتاعة الفلفل. وزي ما احنا شايفين الفتحة بقى ما بتبقاش واسعة قوي، فما بتديش فرصة لان الرز يطلع برا، فالتسوية كمان بتاعته بتبقى حلوة قوي. هعيد كمان واحدة عشان الشباب الجداد في المطبخ اول اكلة يعملوها تكون محشي. هننضفه كده، طريقة سهلة جدا جدا، بس نمسكه بطريقة مظبوطة علشان ما نكسرش الفلفل، ان الفلفل ده بيبقى رقيق شوية يعني. اهو، يعني اعتقد كده ممكن يكون كفاية. الطريقة دي بسيطة جدا علشان تحضروا بيها البتنجان بقى. زي ما احنا شايفين، مش عايزين المقوار يدخل من الناحية دي يطلع من الناحية التانية، زي ما كان بابا الله يرحمه يعني بيعلمني وانا صغيرة. فبناخد ستيب باي ستيب، يعني ما بندخلش المقوار كله مرة واحدة، لما بناخد شوية شوية فبتبقى ناجحة. وبعدين انا بحب اعمل الشكل ده كده بالناحية المشرشرة، لو مش حابين براحتكم. كمان في حاجة مهمة قوي، في ناس بتحب تسوي دايما كده. يعني الايام بتاعت زمان كانوا بياخدوا القلب بتاع الكوسة بيعملوه مع شوية رز. فلو هنعمل كده، نحط القلب بتاع الكوسة في بولة كده لوحدها نضيف، على اساس لو هنسويه مع شوية رز. هنحضر كل الخضار بقى ونفضي القلب بتاعه. طبعا انا ما بشتغلش بالسرعة دي، ده الفيديو بيجري يعني عشان ما اطولش عليكم. هنخلص كل الخضار زي ما انتوا شايفين كده. بندخل من الاول ستيب باي ستيب، يعني المقوار بدخله من الاول بخرجه، ما بيخرجش من الناحية التانية ابدا. نحضر بقى كل الخضار بالطريقة العادية اللي احنا شايفينها. انا بكرر كتير يعني عشان الناس تستفيد. ولازم نسيب شوية من اللحم، انا بشاور اهو بصباعي في الكوسة وفي البتنجان، يعني ما نخليهمش عاملين زي الجلدة، بعد كده ما بيبقى لهمش اي طعم. حضرنا كل الخضار وغسلناه كويس وصفيناه من المية. احلى خلطة. المكونات بقى بتاعة الخلطة: الخضرة اللي هو شبت وبقدونس وكزبرة. انا شخصيا احيانا بعمله بقدونس بس، او بحب البقدونس اكتر يعني فيه. طماطم مبشورة ناعم. بصل، لانه المحشي بيحب البصل كده يبقى حلو وواضح فيه. وصلصة طماطم، نص كوباية من الزيت. مش عايزة بقى الناس تتصدم في الموضوع ده. ملح وفلفل، يعني كل الناس في كل القنوات اللي انا عملت فيها محشي لما دقوه يعني اتفاجئوا. في ناس تحط كمون، احنا ما بنحطش كمون بس عندنا في البيت غير في الكرنب. وشوية من الشطة طبعا حسب الرغبة. بنكون غاسلين الرز المصري، طبعا هو بيتعمل بالرز المصري، ونصفيه من المية كويس قوي. ونبتدي نحط كل المكونات: صلصة الطماطم والطماطم المبشورة،
والخضرة، الزيت، الملح والفلفل، وشوية من الشطة. طبعا انتوا لو حابين تحطوا الكمون حطوه براحتكم، او لو حابين تحطوا اي توابل تانية طبعا حسب الذوق. حضرنا الخلطة وقلبناها كويس، هنبتدي نحشي بقى ايه المحشي كله. وزي ما انا شاورت كده بعقلة صباعي دايما شايفين لون المحشي عامل ازاي، مفيش اي، مش مستحمي بالرز من بره. وبنسيب عقلة صباع علشان ندي مساحة للرز ان هو طبعا حجمه بيزيد. انا بكرر وبوري البتنجان ازاي يبقى كله، كل الخضار كله يبقى متنضف، ما يبقاش كله رز من بره. هنحشي بقى كل المحشي ده. ودايما باكد اهو، حتى كمان برضو في الفلفل لازم بنسيب مساحه. الصوص بتاع التسويه، انا دخلت على طول بالزبده البلدي. المحشي بقى بتاع زمان وريحه زمان. اي شوربه بقى عندكم، شوربه لحمه، حبه شوربه بطه كده، يعني الحاجات دي كلها بتخلي طبعا المحشي في حته تانية خالص. معلقتين الزبده دول بقى، السمنه البلدي، بيعدوه بقى بيدخلوه في طعم الروعه بقى والحاجات الحلوه. رصيت المحشي في الحله، بنبتدي نسقي كده المحشي كله من فوق، وبنحط مغرفتين في قاع الحلة. والطريقة دي بتضمن لكم المحشي يستوي ويبقى مفلفل آخر فلفلة زي ما هنشوف مع بعض. خلاص كده المحشي، بصوا يعني الكاميرا عاملة بيشكشك اهو من تحت، هو خلاص كده في مرحلة ان هو بيتشرب. خلاص غرفنا المحشي. واهم حاجة، اهم حاجة، 3 اهم حاجة دول بقى الصوص اللي بيبقى ناتج تحت التسوية بتاعة المحشي، اللي احنا بقى بنقول عليه كده البهاريز. بيبقى واخد طعم السمنة البلدي ونكهة الخضار. لازم نقدمه مع المحشي لانه بيديله طعم رائع وجميل جدا. ما تنسوش تقدموا الصوص ده معاه. مرحلة بقى ان احنا ندوق ونشوف المحشي المفلفل اللي انا قلتلكوا عليه في الاول. بصوا المحشي بيتقطع بكل سهولة، بصوا الرز جوه عامل ازاي، وفي نفس الوقت قطعة الخضار ماسكة نفسها، يعني مش مهري، والرز مستوي ومفلفل. عايزه اقول لكم يعني كان نفسي تبقوا معايا. انا هدخل بقى وهتوغل في مطرح في الاكل، ان بصراحة ريحته بقى المحشي لما بيبقى لسه نازل من على النار روعة روعة روعة، مع حتة فرخة محمرة، مع صدر بطة. انتوا عارفين بقى الحاجات دي كلها، التحبيشات اللي احنا بنقول عليها. زي ما احنا شايفين بقى كده. من فضلكم لو عجبكم المحشي اعملوا لايك وشير للفيديو عشان الكل يستفيد. وبالهنا.